من بلد الإيمان والحكمة ومن ساس الأصالة، من سباب القيس، من مهد الحضارات العتيقة، من بلاد جن فيها المجد وضحت له عشيقة، من جذور الأوس والخزرج بهاليل الرسالة، قوم للقمة وللعليا بيارقهم خليقة. عيشي على الذكرى وانسي غرامي، ما عاد تفرق جيتك من غيابك، استقبل الغربان وانسي حمامي، خلي غراب البين ينعم شبابك، العود ودك بلغيها سلامي، والشوق والنجوى قصة عتابك، انسي الهوى والليل واغفي ونامي وصك النوافذ واغلقي قفل. قضى عطشا بعد ان تاه في الصحراء الشاعر اليمني عامر بن عمرو بالعبيد، يفجع محبيه بخبر رحيله بطريقة مأساوية بعد أن عثر على جثته بالقرب من منطقة العقلة في صحراء محافظة شبوة شرقي اليمن. فابن بيئته التي يلجأ إلى حضنها في كل حين لم يحسب أن تكون بتلك القسوة على أبنائها، ليفارق الحياة وحيدا تائها وسط الصحراء، تاركا وراءه إرثا غنيا من الأشعار التي عشقها جمهوره، ومنها ما يتغنى باليمني وبالصحراء. وجاكي تبختر بعذ بالشعر غارق، أسوقها ديمه بلا راعد وبرق، وزفها ترفع لها شكل فارق، والعيون عفرة في الزهاج زي ورق للبيرق ويمناك البيارق. حالة من الصدمة والحزن اجتاحت مواقع التواصل على الراحل الذي ذاع صيته بعد مشاركته في البرنامج العربي الشهير شاعر المليون عام 2008 وحصوله على المركز الثاني، ليستقر بعدها في دولة الإمارات سنيناً قبل أن يعود إلى اليمن عام 2021 ويواصل إبداعاته الشعرية التي تميزت بقوة المعاني والمفردات التي غرفت من تاريخ اليمن وحضارته العريقة الكثير من الجواهر، لكنه استطاع أن يضفي عليها نفحة من روح العصر والحداثة.